لو كان بإمكانك حذف مادة واحدة من النصف الأول ماذا ستختارين ولماذا؟ يعني إنه أحذف هالمادة كيمياء، مادة مكثفة يعني وبيها أكثر من فكرة وإنه يحتاج لها واحد جهد وطاقة، هي يعني مالت أذكياء وعباقرة الكيمياء جد. يعني يراد لها تركيز بس الكيمياء. من هو الزميل الذي تعتبرونه الموسوعة التي تلجؤون إليها عند مواجهة أي مشكلة تقنية وإدارية؟ آني. هو آني. من هي بطلة النصف الأول من صديقاتك التي كانت دائما تشجعك؟ هدى. أي يوم في الأسبوع كان هو الأثقل عليك ولماذا؟ يوم الأربعاء مشاكل شخصية. أكثر سؤال صادق في ورقة الامتحان ما هو؟ فهو أي مادة؟ الإسلامية. يقول أكثر صف بالمدرسة يعمل ضجة. الصف الثاني. الصف الثاني. كم مرة قررت أعتزل الدراسة بسبب الامتحانات؟ هواية، حتى قبل فترة قررت ما امتحن. بس بعدين لا، قررت أكمل. لو لم تكن مدرس لهذه المادة أي مادة كنت تتمنى تدريسها؟ رياضيات. لو أردنا اختيار مدرس ليكون وزير السعادة في المدرسة من ترشح؟ محمد فليح. وبالمشاكل. مدرس كانت أسئلته فخن أستاذ علي عماد. كيمياء كان يعني فيها نوع الصعوبة شوية فما توقعنا هيك أسئلة من عنده. مدرس كانت أسئلة هدية لكم. مادة الأحياء أستاذ محمد محسن خليف. لو كان بإمكانك حذف مادة واحدة من النصف الأول ماذا ستختارين ولماذا؟ أختار مادة الكيمياء لأن أسئلتهم صعبة. شنو أكثر شيء ضوجك بالدوام؟ الامتحانات.